السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا في احسن خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديالي. اليوم جبت لكم فيديو اللي غيكون مختلف على الفيديوهات. في هذا الفيديو غادي نهضروا على كيفاش تبغي راسك وتصالحي مع راسك. اي وحده فينا ما كرهتش انها تكون متصالحه مع راسها وكتبغي راسها بزاف، حيت حب ديال النفس ماشي قرار كتاخديه في نهار واحد، وماشي جملة كتقوليها لراسك مرة ومن بعد كلشي كيتبدل. حب النفس راه واحد الرحلة طويلة، رحله اللي كتعلمي تشوفي فيها راسك بعين مختلفة، بعين فيها الرحمة ماشي الحكم، بعين فيها الفهم ماشي كتلومي راسك، وبعين كتقولي انا ماشي كاملة ولكن انا مازال كنستاهل الحب. كوني صديقه لنفسك، حيت حنايا بعض المرات كنكونوا حنانين مع الناس بزاف، الا وقعت لهم شي حاجة كنعرفوا كيفاش نواسيوهم، كيفاش نشجعوهم، كيفاش نقولوا لهم ما تقلقوش كلشي غادي يدوز. ولكن ملي كتوصلي لراسك وكتوقع لك شي حاجة ما كتقدريش تواسي راسك بهذا الكلام هذا، كتنساي هاد الهضرة هادي وكتولي تحاسبي راسك على اصغر غلطه درتي. تقدري ترجعي حتى للاغلاط القديمة اللي كنتي كديري وتقولي علاش انا درت هكا، علاش ما كنتش حسن، علاش انا ديما هكا، وكتبداي تجلدي في راسك. ولكن جربي اختي تكوني لطيفة مع راسك، تبدلي طريقه الهضرة ديالك مع راسك. الا غلطتي ما تجرحيهاش، الا فشلتي في شي حاجة ما تحكميش عليها، ولا ضعفتي ما تعتبريش ضعفك دليل على انك انسانه ضعيفة. قولي لراسك غلط ولكن راني كنتعلم، عييت ومن حقي نرتاح، ما قدرتش اليوم ولكن نقدر غدا. حيت كيكون عندنا واحد الصوت داخلي، هذاك الصوت راه ماشي حقيقة، احيانا كيكون غير صدى ديال شي جروح قديمة، شي كلمة قالها لك شي حد، شي انتقاد سمعتيه، شي موقف خلاك تشكي في راسك. ومع الوقت كتولي هذيك الكلمات ساكنة في الداخل ديالك وكتولي كتعاوديها لراسك حتى كتصدقي انها حقيقة. ولكن اختي راه ماشي اي كلمة تقالت عليكي راها بصح كتقول شكون انت. ماشي شي حد حيت ما شافش قيمتك يعني راه ما عندكيش القيمة، ولا ماشي اي واحد ما بغاكيش بالطريقة اللي محتاجه يعني انك ما كتستاهليش الحب. لا، حيت في الحقيقة بعض الاصوات الداخلية خصها تسكت باش تسمعي صوتك الحقيقي. حتى لما كانت عاجبك بعض التصرفات اللي كديري ما تنسيش ان داك الانسانة القديمة اللي كانت كتصرف على حسب الوعي اللي كان عندها في داك الوقت يمكن ما كانتش عارفه تقول لا، يمكن كانت كتخاف من الهضرة ديال الناس، يمكن كانت كتسكت باش ما تخسر حتى شي واحد، يمكن كانت كتقبل بزاف ديال الحوايج غير باش تبقى محبوبه. ما خصكيش تكرهي شخصيتك القديمة، حيت هي اللي دازت من داكشي كامل باش تعلمك، هي اللي علماتك شنو بغيتي وشنو ما بقيتيش باغية، وشنو الحدود اللي خصك تحطيها، وشنو القيمة ديالك. خصك تسامحي النسخة القديمة منك وخليها تمشي بسلام، حيت ما يمكنش تبداي حياة جديدة وانت باقا كتعاقبي راسك على حياة قديمة. وملي كتعرفي قيمتك انت كلشي كيتبدل، اللي داير بك كاملين كيتبدلوا، ماشي حيت الناس تبدلوا ولكن لان النظرة ديالك هي اللي تبدلات. ما كيبقاش يهمك الاهتمام ديال الناس، ولا كتبقاي تجري من مور الناس باش انهم يهتموا بيك، ما كتبقايش محتاجه داكشي، وما كتبقايش تفسري راسك لاي واحد، وما كتبقايش تقبلي اي معاملة خوفا من انك تبقاي بوحدك. يعني اي واحد تعاملك خايب كتبقاي حيت خايفة انك تبقاي بوحدك. كتولي عارفه ان راحتك مهمة، كتولي كتفهمي ان الا قلتي لا غادي تربحي راحتك، ولا ابتعدتي راه ماشي كراهية، وان الاختيار نفسك ماشي انانية. اختاري نفسك يعني انك ما بقيتيش مستعدة تخسري سلامك الداخلي باش ترضي الناس كاملين، وعطي لراسك الهضرة الزوينة اللي كنتي كتسناي تسمعيها من الناس الاخرين. الا كنتي محتاجه شي حد يقول لك انا فخورة بيك قوليها لراسك، تسناش مشي واحد انه يمدحك عاد باش تحسي بالقيمة ديالك. اي كلام زوين حاولي تعطيه لراسك، ماشي بالضرورة قدام الناس ولكن هي مع راسك. حاولي دائما تقولي لراسك كلام زوين، ماشي مشكل الا غلطت، ماشي مشكل الا ما قدرتش ندير ديك الحاجة، انا كنحاول والحمد لله قادرة نوصل، قادرة ندير. ما تبقيش كتسناي من الناس هما اللي يعطوك داك الاحساس بالقيمة، تعلمي تعطيه لراسك وبغي راسك وبغي حتى قلبك اللي حنين. كوني كتسامحي وكتعاوني وكتوقفي مع الناس وكتحسي بيهم، هادشي ماشي ضعف، ولكن تعلمي حاجة مهمة ان الظرافه ديال القلب ما خصهاش تكون على حساب راحتك. كوني حنينه ولكن حنينه مع راسك. الا كنتي كتسامحي الاخرين. على الاخطاء ديالهم، سامحي حتى راسك. كنتي كتوقفي مع الناس ملي كيطيحوا ولا كتوقع لهم شي حاجة، وقفي حتى مع راسك. وحتى الا كنتي كتقولي لشي وحده ما تخافيش كلشي غادي يدوز، قوليها حتى لراسك، حيت قلبك اللي كيعطي الحب لكل شيء حتى هو محتاج الحب. وحب النفس ماشي انك تعجبي بكل حاجة فيك، يمكن تبقى فيك شي حاجات بغيتي تطوريها، ويمكن تكون عندك اخطاء كتندمي عليها، ويمكن تكون عندك ايام ما كنتيش فيها راضية على راسك، وهذا الشيء عادي. التصالح مع النفس ما كيعنيش انك توقفي التطور، يعني انك تطوري راسك بلا ما تكرهيها، تغيري من اجل نفسك، ماشي لانك حاسه انك ما كتستاهليش الحب حتى تولي نسخه اخرى. وما تقارنيش راسك بالناس، كتبقاي تشوفي النجاحات ديالهم وما كتشوفيش شنو دوزو باش وصلوا لذاك النجاح، كتشوفي الابتسامة وما كتشوفيش الايام الصعبة اللي كيدوزو منها، كتشوفي النتيجة وكتنساي ان كل واحد عنده وقته. ماشي ضروري انك تكوني وصلتي دابا، يمكن انتي تكوني غير في البداية، وماشي كل تاخير راه ضايع. نهار كيسهل لك ربي في شي حاجة راه كتوصلي لها، وماشي كل طريق طويل يعني انك ضيعتي الطريق. احيانا خصك غير توقفي شوية، تجلسي مع راسك بلا تليفون بلا ضجيج بلا الراي ديال الناس، وتسوليها شنو اللي فعلا كيريحني، شنو اللي كيجرحني، شنو هي الحاجة اللي وليت كنقبل بها غير انني خايفة انني نخسر الناس، وشنو الحاجة اللي خصني نبدا نديرها من اجل نفسي. جلسي مع راسك بلا محكمة، ما تحكميش عليها، خليها تهضر. يمكن تلقاي انك كنتي محتاجه غير شي حد يسمعك، وهذا الشخص كان خصو يكون انتي. وخلي عندك مساحة الهدوء، ماشي كل لحظة خصها انتاج، ماشي كل يوم خصك تكوني قوية، وماشي كل وقت خصك تكوني مبتسمة. حتى الراحة عندها قيمة، حتى الصمت عنده معنى، وحتى الايام اللي ما كديري فيها والو كتستاهل تعيشيها بلا احساس بالذنب. ما تسناش حتى تولي حياتك مثاليه باش تبغيها، بغيها وهي كتعلم، بغيها وهي كتغلط، بغيها وهي كتبدا من جديد، بغيها وهي مازال ما وصلتش لكلشي اللي بغات. بغيها اختي حتى في الايام اللي كتكون محتاجه فيها تبكي وترتاح، انك ما كتحتاجيش تكوني كاملة باش تبغي راسك، وما محتاجاش الرضا ديال كلشي باش تكوني عندك قيمة، وما محتاجاش الماضي يتبدل باش يكون عندك مستقبل جديد. يمكن اليوم مازال ما عرفتيش كيفاش تبغي راسك، ولكن تقدري تبداي بحاجة واحدة. ما تبقيش تكوني الشخص اللي كيجرح راسو اكثر من كل شيء. كوني المكان الامن ديالك، كوني الصوت اللي كيشجعك، كوني اليد اللي كتوقف معاك اللي كطيحي، وكوني الشخص اللي مهما وقع ما كيتخلاش عليك. حيت في النهاية اجمل علاقة ممكن تبنيها في حياتك هي العلاقة اللي بينك وبين نفسك. ولا عجبك اختي الفيديو ما تنسايش تدعميني ب like و partage الفيديو باش كلشي يستافد. انتي مازال ما اشتركتيش في القناة اشتركي باش ديما يوصلك الجديد، وكتبي لي في التعليق واش انتي رحيمه مع راسك ولا لا.